السلام عليكم les amis. اليوم غادي نحكي لكم على الماتش تاع البارح، مانشستر يونايتد في ستادها contre le Paris Saint-Germain. Match très difficile, très difficile pour le Paris Saint-Germain. ال nul ما يصلحش، الخسارة راهي باينه. بصح البارح نيمار جونيور، le prodige brésilien، يقلب الماتش وحده، وكي يكون هو en forme ويعول الماتش في ال partie، ال joueurs اللي حداه يقولوا بيروح الريال مدريد هذا كل هذا يخزنهم. Parce que البارح شا دار البارح؟ Surtout شوفوا ال troisième but تاع نيمار: crochet، dribble، accélération، remise، placement، but، troisième but. البارح كاع الماتش غير نيمار، parce que علاش؟ رفد كلشي مانشستر البارح بال physique بالكلشي، déstabilisa كاع مانشستر، نخلعو البارح. انا كنت نتفرج donc نعرف البولا، donc observateur. نيمار البارح خلعني، c'est fort fort fort. C'est pour ça كي يمكن نحكوا على les Brésiliens، هادو les Brésiliens ما تخلطهمش مع les ballons d'or، هادو خليهم وحدهم. Les ballons d'or كاع مع le monde وكلشي، يكون argentin ولا يكون portugais، يكون portugais français ولا عطية ballon d'or. بصح ballon d'or les Brésiliens عطية بالون تاع diamant، كاين بالون تاع diamant les Brésiliens، ballon d'or الاخرين. هذه باش نحكوا على البولا. La remontada هذيك، le Paris Saint-Germain ضربوا البارسا هنا في البارك ب5. Eh ben في برشلونة نيمار اللي بقى الماتش بال but في l'équerre، la passe décisive. Normalement داك النهار la remontada وين نيمار قلب الماتش ملي كان في برشلونه، تما غير يخرج تعطيه ballon d'or، parce que هاد les ballons d'or c'est pour les joueurs perso، ماشي palmarès. تدي هادي، تدي هادي، تدي هادي، joueur personnel، ce qui vaut joueur même يلعب في la Ligue 2، c'est les فرق ballon d'or. اليوم حكيت لكم على نيمار، وزيدك حاجه: نيمار لو كان ما تبليشاش في 2014 والبريزيل كطرطق عليه، خسروا 7 مع الالمان، parce que ما لعبش داك الماتش، صحابه ils ont baissé le rideau. نيمار c'est très fort، parce que على بالك بلي لو كان تشوف كاع les matchs وين نيمار يكون عالي الاخرين، حتى joueur ما تشوفه، تشوف غير نيمار: les accélérations، les placements، les brossages، les coups francs directs، c'est très fort. وحاجه اللي اثرت على كاع les grands joueurs، جبدنا على مارادونا، جبدنا كاع ولا رونالدو le numéro 1 de لويزاو رونالدو de Brésil، ها eh ben les blessures تانيك مسكين اثروا عليه. نيمار les blessures، les joueurs كي تشوف بزاف les blessures، على ربي لو كان ما تضرباش ولا غادي يروح. انا نحكي نقول على نيمار، لو كان ما كانش blessé ولا، les ballons d'or كاع كل سيمانه، كل سيمانة يديها، كل شهر des ballons d'or. نيمار c'est très très fort، parce que نشوف الناس يحكوا على des joueurs، كون غير البارح واحد joueur من l'équipe de من ال joueurs تاع l'équipe de France تاع مانشستر، soit مارسيال، soit بوغبا ولا مبابي، من كان بيت يهضروا عليهم غير هما. Mais là c'est des joueurs de club، de club. نيمار c'est نيمار، نيمار c'est حاجة اخرى، parce que تشوف تحسب تاع بصح. Alors félicitations le Paris Saint-Germain، surtout نيمار اللي كان رافد كاع les épaules، رفد ال PSG فوق راسه، و grâce à lui البارح جابو 3 points من l'Angleterre، من مانشستر يونايتد، ماشي ليبسي ولا حاجة ولا. ونزيدكم حاجة تاليه avant نكمل ma vidéo: نيمار la Coupe d'Europe contre بايرن de Munich، il était meilleur joueur des 22، contre ليبسيك meilleur joueur des 22. La Coupe d'Europe اللي فاتت نيمار كان كاع عالي عليهم، كاع عالي عليهم. شفنا من des remises وين مبابي ضربها بسبعة غير بشوية طاها الجول في يده. Alors avec le respect والاحترام نيمار جونيور وكاع les footballeurs brésiliens، وخطره خطر ديروا les vidéos، شوفوا رونالدو، شوفوا روماريو، شوفوا ريفيلينو، شوفوا بولي، شوفوا ريفالدو، شوفوا كاريكا، شوفوا غارينشا، شوفوا شوية les Brésiliens، ديروا les vidéos باش تعجبكم البوله، parce que مور les Brésiliens من بعد نبقاو نشوفوا، نتبعوا لهم، نتبعوا ال basket، كلشي. اي السلام عليكم.